بس اسلم عليك تطلع العضلات. كابتن، نريد نسجل بس كون اربعتنا سوا. ماشي، روحوا كلكم شعبة باء. وكجل الكابتن صيح آه. يعني عايف الاجهزة كلها وتتمرن بالحبيل؟ هم هذا بكيت ورا. مو هيك ينشرب هذا كابتن. مو انا طبيت قبلك للقاعه دقيقتين، يعني اقدم من عندك، هيك ينشرب. كابتن، صار لي سنة مسجل يمك. سنة صار لك وجسمك لهسه ما صاعد؟ اي، مو كان اخوي يجي مكاني. تمرينه غلط كابتن. ليش كابتن؟ والكابتن قال لي. ليش ما تصيح من ترفع ال shift؟ تقول آه. كابتن، انا كملت التمرين، وين اروح؟ لاهلك وبعد لا تجي. هاي هي، يعني صعد جسمي؟ لا، صعد الضغطي. والله ايش قد اخذ منك اشتراك؟ 15. 15 تريد جسمك يصعد؟ لا، بس اعرف واخذ صور. انت سجلت بالقاعه تريد تتمرن؟ اي، تغير جسمي. والله عبالي جاي تغير جو. كابتن، تمارين خو ما بيها ركض؟ اي طبعا بيها. بعد نزل لي من السعر بسرعه، اتعب. البارحة جبت القوطيه كرياتين قوة طانيه ب 55,000. انا حسيت دير بالكم ترى طيح الشعر. كابتن، اذا صعد جسمي. اول شيء لازم تقطع الخبز والدهن والتمن. كابتن، انا مو مريض، بس اذا صعد جسمي. ولك ايدي علقت علي. على ده هذا الجهاز تمرنت به؟ شو ما نجيسه ولا نتمرن بهذا الجهاز؟ ايش خلي يشيله بالقاعه منه؟